أغلب المطورين حاليا ما يستخدمون باكج جاهز لبناء الخريطة الخاصة باللعبة، لا، يستخدمون باكج يعطيهم مميزات أولية هم يقدرون من خلاله أنه يبنون خريطة شاملة، وبعد الانتهاء من تصميم اللعبة يقومون بتعديل هذه الخريطة إلى خريطة مغايرة جاهزة، أو يبنون خريطة من أول وجديد بناء على الأسس اللي قاموا فيها عن طريق بناء المواد هذه. طبعا هذا يعتبر أمر مهم جدا لكل مطور متقدم، لأنك إذا حبيت أنك تبني خريطة لابد أنك ترسمها قبل ما تبنيها، وأفضل رسم لها طبعا أنك تبنيها من مواد أولية مثل ما نشاهد هنا. بسم الله الرحمن الرحيم، كيف حالكم شباب؟ معاكم جيمز ديزاينر. طبعا هذا هو الدرس الثاني من الدروس الخاصة بلعبة اونلاين. طبعا خلال هذه الدروس تقريبا 4 أو 5 دروس راح نعطيكم مبادئ أساسية في كيفية بناء البيئة والإضاءة وما إلى ذلك قبل ما ندخل في اللاعب بشكل مباشر. فهذا هو المشروع اللي احنا فتحناه في الحلقة الماضية. طبعا مثل ما نشاهد بدينا بليفل وسميناه بماب مين. للأسف هنا ما فتح معي الليفل، فتح معي الليفل الأساسي في المشروع. فحتى يكون هذا الليفل هو الأساسي عندك لابد أنك تروح عند edit ثم project setting ثم الى المابز and modes. هنا حنلاحظ انه عندك ليفل غير الليفل اللي انت حددته هو اللي يفتح معك. طبعا في شيء خاص للإديتور اثناء الشغل على المشروع، وفي شيء خاص للجيم، فيفضل نخليهم اثنينهم بنفس المشروع، الا وهو المين ماب. فنحدد المين ماب هنا، ومن عند سهم نحاول نحدد الخريطة اللي احنا انشأناها. حنقفل هذا خلاص. طبعا اول الان ما تبدأ المشروع من اول وجديد حيفتح معاك الليفل هذا اللي طبعا عبارة عن ليفل اسود ما في شيء لحد الان. ثاني حاجة قمنا بتحميل باكيجات او بعض الباكيجات اللي نحتاجها، من ضمنها الشخصيات وبرضه من ضمنها المواد اللي نقدر نستفيد منها في بناء البيئة والخريطة. وايضا عندنا جود سكاي. حاليا مثل ما نشاهد في البيئة ما عندنا شيء اسود، يعني ظلام دامس، لدرجة اني اذا دخلت هنا مثلا ورحت عند ستارت باك والى سورس والى النيو هنا تمام حنشاهد جميع المواد الخاصة ببناء البيئة. فحاليا راح نبني لكم خريطة مبدئية، بعدين في نهاية السلسلة إذا حبيتوا تستخدمون خريطة جاهزة حيكون أفضل. فراح ناخذ هذا البلان هذا يعتبر أرضية مناسبة. مثل ما نشاهد هنا البلان هنا عطاني لون أسود فغير موجود لأنه أساسا ما في لا سكاي ولا لايت، فراح نضيف لايت من هنا. فراح نروح الى اللايت هنا. في حالة انه البليس اكترز ما كان موجود تضيفه من هذه الخانة وتنزل اسفل وتضغط على بليس اكتر بانل، حيضيفه لك هنا في هذه القائمة، وبامكانك طبعا تحذفها باي وقت وترجع تضيفها من اول وجديد. فنروح الى اللايت هنا ونستخدم دايركشنال لايت. طبعا هذا بشكل مبدئي يعني ليس الا، فيظهر عندنا صورة البلان اللي احنا قمنا باضافتها. طبعا مبدئيا هي اللوكيشن موجودة عند نقاط محددة، فراح اخليها عند 0 0 0. طبعا هذه حيوضحها لك في منتصف العالم الافتراضي اللي انت قمت بوضعه. حاليا راح ابني لكم مستطيل عشوائي، يعني خلينا نقول مثلا 100 في 100. طبعا 100 في 100 حجم ضخم جدا مثل ما نشاهد. خلوني اشوف هنا لو اخذنا الكاركتر هنا. طبعا السرعة هنا بطيئة، سرعة الكاميرا بامكانك تحركها من هنا. عندك هنا حتى 32. في حالة انك رغبت اكثر تزيد السرعة من اسفل، يعني تخلي السرعة مثلا كذا. لاحظوا انه السرعة هنا راح تزيد، فيصير الماوس حساس جدا بحيث انك صعب تتحكم فيه. فيفضل انك ترجعه الى 1، وهنا ترجعه مثلا الى 16 او 8 عادي. 8 مناسب لي. فنخلي هذه بحجم أقل، نخليه مثلا بحجم 80. الشيء الآخر راح نبني طبعا مكان للفريق الأول هنا ومكان للفريق الثاني، ما بينهم راح نبني مستعمرات، يعني نبني ممرات إلى غرف، إلى مثلا أخاديد، ممكن تكون مثلا متاهة إذا حبيت، بحيث أنك ما تقدر تشوف الطرف الثاني إلا في حالة أنه الطرف الثاني توغل في المتاهة أو في الغرف أو وما إلى ذلك، أو في الخريطة بشكل عام، وانت دخلت برضو بدأ القتال، فيكون كأنه هنا مغلق وهنا مغلق.
وإذا حبيت برضه بإمكانك تصنع غرف، فمثلا تكون الغرفة الأولى للفريق الأول هنا والغرفة الثانية هنا، ولكن بالنسبة لنا ما راح نصنع هذا الشيء. تمام. الآن الأرضية طبعا بإمكانك تتحكم بحجمها هنا خلنا 80، ممكن تخليه 50. طبعا مثل ما قلنا هذا الديزاين أنت تصممه حتى تعرف نمط البيئة اللي أنت راح تضيف اللاعبين فيها. الآن راح نضيف لكم المكعب، وعندنا هنا نوعين من المكعب أتوقع، سوبر جريد بوكس وسوبر جريد بوكس جنريتد. فنختار جنريتد، فيه مميزات رهيبة جدا إنه بإمكانك تزيد حجمه. هنا لو رحنا إلى التحجيم لاحظوا طبعا شوية هذا فيه بإمكانك تاخذ السناب اللي هنا وتخليه مثلا 1، شفتوا حيزيد بمعدل 1 مربع لكل حركة. فنضيفه هنا في البداية حتى نصنع الجدار، راح أضيفه هنا. طبعا أنا فقط أعطيكم الأسس، وإلا بناء الخريطة المفروض أنه يكون عليك، يعني بإمكانك برضه تستخدم خريطة جاهزة إذا حبيت. طبعا لاحظوا أنه السواد هنا هو اللي يغطي عليك بعض المشاكل، بإمكانك هنا تستخدم انلايت إذا حبيت، حيوضح لك. طبعا انلايت مشكلته أنه ما راح يوضح لك الريزوليوشن العالي لكل خريطة أو لكل الكائنات، ففقط يعطيك الإضاءة الغير محددة في الخريطة، يعني يمحي لك الإضاءات ويوضح لك الإضاءة اللي بإمكانك تشوف فيها جميع الأمور. أما غير كذا أنت ما راح تستخدمه أساسا في اللعبة. فبعد إضافته هنا نقدر الآن عملية تكبير، راح نكبر أو نمدد هذا الشيء إلى نهاية، أو بإمكانك برضو تكبره من هنا تخليه مثلا 79. احنا ما راح نخليه 80. ليه؟ علشان نقدر نخلي مساحة للجدار الآخر إذا حبيته يعني. تمام. طبعا عملية تعديله برضو جميلة. الآن خلصنا من الجدار الأول. الآن الارتفاع تخليه مثل ما تحب، يعني مثلا أنا في الارتفاع عند الزد راح أخليه مثلا 10. هل 10 مناسبة؟ شوفوا أنتم اللاعب، مثلا هذا اللاعب هذا حجمه هذا 10، ويمكنك تخلي برضو أقل يعني، لكن بالنسبة لي 10 حلو. فالآن نعمل نسخة من نفسه، نحدد الدوريشن هنا أو نضغط على Alt ثم نعمل استدارة 90. نقدر ناخذ هذا الآن ونضيفه. تمام. برضو عملية الإضافة لابد يكون على الجدار الآخر. لاحظوا أنه الحجم شوية كبير، يعني نقدر نعمل استدارة لكلا الجدارين لأنه بنفس الحجم. فنحدده هنا من الكنترول، ثم نعمل استدارة لهم وألت نعمل لهم 180، فيكون عندنا بشكل. طبعا لا تشيل التحديد منهم حتى لا يخرب عليك المسألة. برضو الجهة الثانية أتوقع. تمام. نقدر الآن نحدد هذه فقط ونعدله. حلو كذا عدلناه. الآن نروح للآخر الآن ونعدله برضو، هذا نزيحه للخلف. تمام. الآن قمنا ببناء المكان اللي راح يصير فيه القتال. الآن بالمواد الثانية أنت بإمكانك تضيف أمور إضافية لهذا الخريطة. من ضمنها مثلا أنا أعطيكم ليس إلا مثال. من ضمنها مثلا عندي طبعا هذا العمود. طبعا هنا حاليا بإمكانك ترجعه لايت حتى تشوف النتيجة. طبعا الإضاءة هنا مثل ما قلنا لكم غير منسجمة. خلينا نشوف نحدد الإضاءة مثلا، وعن طريق يعني عن طريق المحور نقدر نعدلها. برضو بإمكانك تعدلها من خلال الانتنسيتي، تخليه مثلا 15، ولكن حيكون مرة اوفر يعني. فشفتوا الحر. لأن هذه مجرد إضاءة لتصميم البيئة، ولكن الدرس القادم بإذن الله راح يكون خاص للإضاءة وراح نرتب فيها الأمور هذه بشكل أفضل. الآن عندي هنا الزاوية هذه راح ناخذ، طبعا ما عندي غيرها أتوقع، ما في غيرها. راح ناخذ مثلا هذه ونضيفها هنا، بس خلوني أكبرها في البداية. راح نعطيها من هنا مثلا 3 اوكي، ونضيفه هنا مثلا من الزد. هنا راح أعطيه 10 نفس الحجم لاحظوا. فبإمكانك تنسخ العمود هذا لجميع الزوايا. أيضا عندي هنا المثلث، بإمكان المثلث نعطيه برضو 3
وهنا نعطيه 4 أو 5 كذا. طبعا أنا خليته بنفس حجم القاعدة اللي أسفل كذا. لاحظوا عملية جميلة جدا، يعني كأنه يعتبر قلعة. برضو عندنا هنا أمور جدا جميلة إذا حبيتوا مثلا، يعني أعطيكم كمثال ليس إلا. فعندنا برضو عندنا هنا نوع عمود آخر ألا وهو الهالف. الهالف مثل ما نشاهد يعطيك نصف عمود ليس إلا يعني. فهذه راح تستخدمها لما يكون الجدار وحده، يعني مثلا بإمكاني أضيفه عند الجدار كذا 90 وأخليه ملتصق بالجدار، وأزيد حجمه من هنا 3. تمام. طبعا هذا مو شرط إنه يكون مرتفع، ممكن يكون منخفض، يعني مثلا أخليه هنا 10. أنا أعطيكم كمثال، فيكون كأنه مرتفع أو طاولة، فيعتبر يعني كمثال جدا جميل. أنا ما أحتاجه هذا. أوكي، راح ناخذ الكامل هذا، راح نجيبه هنا في الزاوية، وبرضه راح نعطيه 3 وهنا 10، وراح أضيف له من هنا هذه الزاوية. طبعا هذه بعد يعتبر سنتر. أوكي سنتر، هذا يعتبر سنتر، يعني بإمكاني لحظة، هذه بعد ميزة حلوة، هذه بإمكاني أضيفها في الزاوية هنا إذا حبيته. أوكي، ونعطيه مثلا من هنا 3 10. لاحظوا الحركة الفنية، فيعتبر كأنه يعني زاوية حلوة، يعني تغنيك عن هذه الحركة اللي احنا قمنا فيها. فنخليه من هنا 7 مثلا، نخليه 5 حلو، فيعتبر زاوية. هذا لا 3، نخليه 1 2 1 2. اوكي، فنية، حركة جميلة، يعني إذا حبيت ترفعه أكثر ما عندك مشكلة. فبإمكانك تأخذ هذه الحركة إلى جميع الزوايا. برضو عندنا هنا الدرج برضو متميز، يعني بإمكاني مثلا أضيف مربع هنا، خلينا نضيف مربع، ومن هنا راح نزيد حجمه، ونزيد حجمه من هنا، ونرفعه فوق، ونجيب الدرج الأسفل، السلم الجميل هذا بإمكاني أجيبه هنا. طبعا نفس الطريقة، هذا نفس الطريقة، تقدر تزيد حجمه بما يناسب المكان اللي هو فيه. يعني بإمكاني أخليه مثلا كذا، خلوني أبعده شوية بس. برضو بإمكاني أحط هنا حواجز، أحط وما إلى ذلك. يعني أيضا بإمكاني أبني غرف إذا حبيته، يعني مثلا ليس للحصر، يعني بإمكاني هنا في عندي هذا اللولب، لو شفتوا هذا اللولب برضو جميل، يعني بإمكاني أبني فيه غرف بأحجام متساوية. يعني هذا ممكن أخليه مثلا 5 في 5، والارتفاع أخليه 5. أوكي، فلما نرفعه فوق حنشاهد إنه يعتبر معبر جميل جدا. المقصد من هذا الشيء اللي أنا قمت أعطيكم إياه حاليا، إنك تقوم ببناء شيء أنت تفكر فيه، يعني ما يفكر فيه غيرك. يعني مثلا عندي هنا أنا بإمكاني أبني مثلا طاولة يقدر اللاعب يضيف فيها أسلحته، أو إني أضيف أسلحة اللاعب فيها، بحيث إني لو انتهيت من بناء اللاعب والخريطة أضع الأسلحة فيها، فيكون عندي طاولة جاهزة. يعني مثلا عندي هذه هنا، خلوني أوريكم الفكرة فقط. تمام. وبرضو راح أخذ نفس المربع هنا وأحاول إني أبني، فمثل ما تلاحظون كأنه درج وكأنه طاولة في نفس الوقت. يعني بإمكان الأسلحة أنها تكون هنا، فأنت تقدر تبني الشيء اللي أنت تشوفه يعني مناسب، أو أنك تستخدم خريطة جاهزة. ولكن أنا راح أعطيكم الشيء اللي أنت راح تستفيد منه مستقبلا. يعني المطور الحقيقي هو اللي يبني خريطته بورق. الآن بدل الورق أنت تستخدم المواد هذه حتى تبني الخريطة الأولية قبل ما تنتقل إلى الخريطة الفعلية. حاجة أخيرة قبل ما نقفل معاكم الموضوع وأوريكم الخريطة النهائية، عندنا هنا في نفس الفولدر الخاص بالباكج الماتيريال، فبإمكانك هنا مثلا تختار الماتيريال المناسب لكل قطعة من القطع الموجودة. يعني مثلا الجدار هذا أنا راح أستخدم له، أحدده واستخدم له الخريطة هذه. فننتظر المعالجة. لاحظوا
لاحظوا يعطيك الميزة المميزة له. برضو هذا الجدار راح استخدم له الخريطة هذه مثلا العملية. برضو عندي هنا نوعية أخرى من الباليت. طبعا لو نخش عليه حنشاهد أمور كثيرة جدا، تروح إلى أدفانس أو إلى أي واحد تحب تستخدم الخريطة اللي تناسبك. مثلا عندي برضو العمود هذا راح استخدم له هذه الخريطة. لاحظوا في تمييز، يعني يعطيك عناصر جميلة جدا بإمكانك إنك تختار منها ما تشاء. أو البيسك مثلا عندي هنا، فنختار هذا للبيسك، ننتظر المعالجة. لاحظوا بشكل ناري جميل. أو برضو الأرضية إذا حبيت. تمام، لاحظوا كيف فيتغير المود الخاص للخريطة باستخدام النماذج الخاصة للخامات الموجودة فيه. تمام. وإذا رحنا هنا عند البيسك مثلا حنشاهد عندي برضو مواد كثيرة جدا مثل ما نشاهد. الخامات هنا متنوعة حقيقة بإمكانك تستخدمها، وحقيقة يعني هي خامات رهيبة، يعني معمولة باحترافية عالية تناسب جميع الأذواق يعني، وتناسب جميع الأماكن. يعني إذا حبيتها للفضاء، حبيتها للصحراء، للمدن وما إلى ذلك، فخامات جدا متنوعة. إذا رحنا عند الجريد هنا حنشاهد برضو عندي هذه الخامة اللي احنا اشتغلنا عليها بداية الأمر. عندي الخامة هذه برضو جميلة. لاحظوا مرة يعني كأنها خامة قديمة وممزقة. انت هنا ما راح تحتار باستخدام الخامات. فراح اوقف الفيديو هنا حاليا، وراح انهي معاكم الخريطة المبدئية او الخريطة اللي احنا راح نتعامل وياها في بناء اللعبة بشكل كامل، ثم ارجع لكم فقط حتى اوريكم الخريطة اللي راح نشتغل عليها طول فترة برمجة لعبة الاونلاين. طبعا هذه مثل ما قلنا هي خريطة فقط مؤقتة، فقط نعطيكم طريقة لبناء الخرائط بشكل بدل ما مثلا ما تلجأ إلى بنائها عن طريق الأوراق، حتى تكون تعتمد عليها عن طريق المواد الأولية هذه، اللي حقيقة هذا الباكج يعتبر من الباكجات اللي نزلت سابقا وقديما جدا بشكل مالي، الآن هي بشكل مجاني وللجميع. فراح نرجع لكم إن شاء الله ونوريكم النتيجة النهائية لبناء الليفل اللي راح نتعامل وياه. بعد مرور تقريبا نصف ساعة قدرت أنهي الخريطة المبسطة اللي ما استخدمت فيها تعقيد، ولكن الأفكار تجيني بشكل متتالي. يعني كل ما فكرت بحاجة غيرتها ووضعت حاجة ثانية، بحيث أني أقدر أستميل إلى الخريطة اللي تفيدني في مسألة المالتي بلاير، لأن هذه راح تكون شوتر، فلا بد تكون العقبات اللي تمنع اللاعبين من الوصول إلى اللاعب الآخر كثيرة. فمثلا ليس للحصر، فوضعت هنا بداية انطلاق اللاعب. هذا هو المكان الخفي اللي ما يقدر العدو انه يدخل له، بحيث اني هنا وضعت مثلا سلم بامكاني اغيره الى تقريبا درج عادي نفس هذا، ووضعت هنا يعني شكل غرفة للاعب اضع فيه الاسلحة والادوات. يطلع اللاعب من هنا، طبعا ما حد يقدر يدخل هنا الا اللاعب، ويطلع من هذه البوابة. لاحظوا من هنا البوابة خلاص يبدأ القتال الحقيقي. طبعا اللاعب مسموح له فقط المساحة هذه مع الأعداء، بالإضافة إلى المنطقة العلوية هذه، بالإضافة إلى الأنبوبين اللي هنا اللي عبارة عن أنفاق يقدر يدخل فيها، بالإضافة إلى المتاهة اللي هنا. برضو اللاعب الاي اي عنده نفس المكان اللي عند اللاعب هنا، عنده مكان خاص لا يقدر يغير فيه الأسلحة. طبعا وضعت العمود هذا ووجدته هنا مثل ما نلاحظ. وبالنسبة للعمود العلوي عبارة عن الأسطوانة هذه. فمواد أولية تقدر تعمل فيها خرائط جميلة جدا، بالإضافة إلى الحركة هذه بإمكانك تأخذها من هنا تعكسها. فهنا داخله برضو داخل النفق أو داخل المنزل، يقدر اللاعبين يقتلون بعض. مثل ما نشاهد هنا الإضاءة غير مناسبة، طبعا في حلقة خاصة بالحلقة القادمة أتوقع راح نعدل فيها الإضاءة، بمعنى أن احنا ما راح ننتقل إلى اللاعبين أو إلى الأعداء إلا بعد ما ننتهي من جميع الإمكانيات. هذه الخريطة احنا بإمكاننا نستبدلها في نهاية الدورة بخريطة أخرى إذا حبينا. أنا طبعا ما راح أضع خريطة أخرى لكم، أنتم تستخدمون الخرائط الموجودة في إيبك جيم ستور المجانية، وراح أفيدكم ببعضها إن شاء الله في نهاية الدورة. فراح نوقف هنا بإذن الله. الحلقة القادمة راح تكون عن الإضاءة وعن البوست بروسيسنج وما إلى ذلك، قبل ما ننتقل النقلة النهائية إلى بداية تصميم اللاعب وحركات اللاعب.
فأنتوا أيضا صمموا البيئة اللي تناسبكم والبيئة اللي تشوفونها مناسبة لكم من ناحية الشكل، من ناحية الشكل الهندسي، لأن هذه كلها راح تعتمد على أفكاركم، الأفكار الموجودة عندكم. برضو بإمكانك تستخدم شكل زينة مثل ما قمت أنا هنا، منظر يعطي أنه اللاعب كيف أنه يدخل هنا مثلا ويصعد فوق، فيكون بشكل نمطي أنه اللاعب يقدر يكون له المكان الخاص اللي يقدر يتواجد فيه ويحفظ فيه الأمتعة والأسلحة الخاصة له. فإن شاء الله أتمنى يكون هذا التصميم نال إعجابكم. في حالة أنكم استخدمتوا باكج جاهز فهذا يكون برضو أفضل لكم، وتقدرون تنتقلون معنا إلى مرحلة الإضاءة والبوست بروسيسنج. فهذا كل شيء لهذا اليوم، أشوفكم على خير بإذن الله في الدرس القادم. معكم جيمز ديزاينر، مع السلامة.